بفضل الله تبارك وتعالى في كتاب عمدة الفقه. بدأنا في كتاب الصيام، وصلنا إلى قول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: باب أحكام المفطرين في رمضان. باب أحكام المفطرين في رمضان. يقول: ويباح الفطر في رمضان لأربعة أقسام. طبعا نحن عرفنا أن صوم رمضان فرض، يعني لا يجوز للإنسان أن يفطر في نهار رمضان إلا بعذر شرعي. ما هو هذا؟ قال: المريض الذي يتضرر به، يعني المريض الذي يتضرر بالصيام. قد يكون مريض لكن الصيام لا يؤثر على مرضه، لا يزيد المرض ولا يؤخر في البرء، لا يزيد المرض ولا يؤخر الشفاء يعني. ففي هذه الحالة لا يجوز له أن يفطر وإن كان مريض. لماذا؟ لأن الصوم ليس له تأثير. طيب من الذي يقرر هذا؟ يقرره الأطباء. إذا قالوا بأن الصوم ليس له تأثير في هذا المرض فبالتالي إذن يجب أن يصوم. إذا كان كذلك الصوم يناسبه، يعني بعض الناس قد يكون مرضه الصوم، الصوم يعتبر علاج له، فبالتالي إذن هذا يجب عليه أن يصوم، لا يجوز أن يفطر. لكن إذا ما هو المرض الذي يجوز معه الفطر؟ المرض الذي يتضرر الإنسان فيما إذا صام. المرض الذي إذا صام الإنسان تضرر بسبب الصيام، ففي هذه الحالة يجوز له أن يفطر. قال: المسافر الذي له القصر. المسافر الذي له القصر، يعني المسافر الذي يجوز له أن يقصر في الصلاة، ففي هذه الحالة يجوز له أن يفطر في رمضان. قال: فالفطر لهما أفضل، يعني الفطر للمسافر والمريض هذا الذي يتضرر بالصيام، والمسافر الذي يجوز له القصر في الصلاة، الفطر لهما أفضل. لماذا قال أفضل؟ يعني من جهة لو كان المريض لا يشق عليه، لو كان المسافر لا يشق عليه الصيام والمريض كذلك لا يشق عليه الصيام، فلا شك أن الأفضل لهما الفطر، الأفضل لهما الصيام. أما إذا كان الفطر يشق عليهما، الصيام يشق عليهما، يعني المريض يشق عليه الصيام والمسافر يشق عليه الصيام، فالأفضل له الفطر في هذه الحالة. طيب إذا استوى الأمران، يعني إذا كان يعني وسط، نقول في هذه الحالة لا شك أن الأفضل أن يصوم، لأنه أبرأ للذمة، أبرأ للذمة. إذا وصل لدرجة أنه يشق الصيام نقول هنا لا شك أن الفطر أولى. وإذا كان يتضرر بالصيام فيجب عليه أن يفطر، يجب عليه أن يفطر، لأنه كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس من البر الصيام في السفر، ليس من البر الصيام في السفر. يعني ما إذا كان الصيام يشق على الإنسان في سفره فهنا يجب عليه أن يفطر، وليس من البر أن يصوم. وذلك لماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام هذه العبارة مع أنه كان يصوم هو في السفر؟ لأنه رأى رجل يعني سقط من شدة الإعياء في السفر، والناس يضللونه ويهوون عليه، يدفعون الهواء باتجاهه. طيب هذا الرجل الآن بلغ فيه من المشقة والتعب إلى درجة أنه سقط على الأرض بسبب الإعياء والتعب. طيب مثل هذا لماذا يكلف نفسه هذا؟ والله جل وعلا قد رخص له في الفطر. فهنا النبي صلى الله عليه وسلم يبين أنه ليس من البر الصيام في السفر. لكن إذا أراد أن يصوم ولا يشق عليه، كما هو الغالب في هذا الزمن مع وسائل المواصلات السريعة في هذا الزمن، أصبح كثير من الناس لا يشق عليه الصيام. فنقول إذا كان الأمر كذلك فإنه يجوز لك أن تصوم. ولو أفطر إنسان مع كون الوسائل مريحة وطيبة نقول لا مانع، يجوز له ذلك. يقول: فالفطر لهما أفضل وعليهما القضاء. إذا كان المريض أفطر أو المسافر أفطر ليس عليهما شيء، في هذه الحالة ما الذي عليهما؟
ليس عليهما كفارة، إنما عليهما القضاء فقط. قال وإن صام أجزأهما، يعني إذا صام المريض وصام المسافر يجزئهم ذلك. أما النوع الثاني من الذين يجوز لهم أن يفطروا في رمضان الحائض والنفساء، وهذا لا نقول يجوز، نقول يجب عليهما أن يفطرا في رمضان. لا يجوز للمرأة الحائض أن تقول أنا ما أستطيع ولا أطيق نفسي أن أفطر في رمضان فأريد أن أصوم، ما يقول لا يجوز لك هذا، ولا يجوز أن تتقرب إلى الله عز وجل بالمعصية، لأن الله نهى المرأة الحائض عن الصيام والصلاة، فيجب عليها أن تمتثل. كذلك النفساء ماذا يفعل؟ تفطران وتقضيان. وإن صامتا لم يجزهما. لماذا ما يجزئهما؟ لأن هذا مانع من موانع الصيام، مانع من موانع الصيام، فلا يجوز لها ذلك. طيب، قال الثالث الحامل والمرضع. الحامل والمرضع، طبعا الحامل والمرضع ليس حكمه كحكم الحائض والنفساء، فالحائض والنفساء لا يجوز لهم الصيام أصلا، لكن الحامل والمرضع ممكن تصوم إلا أنه قد يشق عليهما، ولذلك من رحمة الله عز وجل رخص الحامل والمرضع إذا كان عليها مشقة أن تفطر. قال إذا خافتا على ولديهما أفطرتا، يعني المرأة الحامل إذا خافت الضار على ولدها أو المرضع خافت الضار على ولدها إذا صامت، ففي هذه الحالة لها أن تفطر وتقضي بعد ذلك. قال إذا خافتا على ولديهما أفطرتا وقضتا. طيب، إذا كان الخوف على نفسيهما تفطر وتقضيها. طيب، لكن لو كان الخوف على الولدين أو على نفسهما وعلى الولدين، يقول المؤلف أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكينا. وأطعمتا عن كل يوم مسكينا. وليس في الحقيقة هناك دليل صريح في هذه القضية، ولذلك الصحيح أن المرأة الحامل والمرضع إذا أفطرتا قضتا فقط، سواء خافت على نفسها أو خافت على نفس ولدها، ففي هذه الحالة ليس عليها إلا القضاء فقط. متى ما وضعت الحامل وأرضعت بعد ذلك. طيب، واحدة وضعت يعني في رمضان حملت وهي في بداية الحمل يشق عليها الصيام مشقة شديدة، بعض النساء في بداية الحمل ما يستطيع. طيب، الآن رمضان كان الشهر الأول، شوال، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، صفر، ربيع أول، ربيع ثاني، جماد أول. في جماد أول وضعت. طيب، فعندها رجب، شعبان، رمضان صارت مرضع. طيب، وفي السنة الثانية أيضا رمضان كانت مرضع. الآن عندها 3 رمضانات، هل يجوز لها ذلك؟ ما في مانع. في أول رمضان أفطرت بسبب الحمل، ورمضان وما أتى من رمضان بعد ذلك رمضانين أفطرت بسبب ماذا؟ بسبب الرضاعة، فبالتالي جاز لها ذلك. طيب، ماذا تفعل؟ تقضي فقط. إذا انتهت من الإرضاع، انتهت السنتين، في هذه الحالة أو أنها تمكنت أصبح لا يشق عليها الصيام، في هذه الحالة تقضي. ماذا تفعل؟ تقضي الأيام الماضية، يعني عليها 90 يوم تقريبا. إذا كان كل الأشهر هذه كانت كاملة فإنها تصوم 90 يوم هذه. قال وإن صامتا أجزأهما، يعني الحامل والمرضع إنما عملتا معاملة المريض، وبالتالي لهما أن يصوما إن أرادا، وإن أرادا الإفطار أفطر. الرابع العاجز عن الصيام لكبر أو مرض لا يرجى برؤه. الأول كان مرض يرجى برؤه، انتفضنا حتى شفاه الله قلنا اقضي. لكن الآن إنسان عاجز
عن الصيام لكبر، هل نقول له أفطر ثم نقضي؟ طيب هو أصلا كان في رمضان بسبب كبر لا يستطيع، يعني سيستطيع في شوال أو في ذي القعدة؟ لا، كلما تقدم به الزمن كلما زاد ضعفه. نفس القضية المريض الذي لا يرجى برؤه، والآن قضية لا يرجى برؤه يا أخي الشفاء بيد الله والله على كل شيء قدير، نقول نعم، لكن هذا نحن نتعامل مع الإنسان على حسب ما يظهر لنا. فإذا قرر الأطباء أن هذا المرض ليس له علاج وأنه لا يستطيع أن يصوم الصوم يضر به، ففي هذه الحالة يفطر في رمضان ويطعم عن كل يوم مسكين. هل يطعم يوميا؟ لا مانع، إن شاء أن يطعم يوميا يعني لا مانع، إن شاء أن يطعم في آخر الشهر لا مانع، لكن متى يطعم؟ هل يجوز أن أطعم قبل دخول شهر رمضان؟ نقول لا، إنما أطعم بعد ثبوت الواجب علي، يعني بعد المغرب أطعم مسكين عن اليوم الذي فات. إذا كنت حرصت أن كل يوم يصبح كل يوم بعد المغرب أو بعد العشاء أطعم مسكين عن اليوم الذي فات، ولا يكون إطعام عن اليوم الذي سيأتي. وهو في هذا إن شاء أن يصنع طعام لهم ويدعوهم ويطعمهم هذا أفضل، وإن شاء أن يعطيهم طعام مطبوخ يذهب ويأكل لا مانع، وإن شاء أن يعطيهم طعاما هم ينضجوه فلا مانع، يعني يعطيهم رز وما يتعلق به من الأشياء التي تساعدهم على طبخه ودجاج أو نحو مما يأكل الناس لا مانع، المهم أن يعطيهم طعام. يقول وعلى سائر من أفطر القضاء لا غير، يعني على بقية من أفطر لسفر أو مرض فإن القضاء فقط لا غير، ليس هناك كفارة. قال إلا من أفطر بجماع في الفرج فإنه يقضي ويعتق رقبة، فإنه يقضي يعني يجب على من جامع في نهار رمضان يجب عليه القضاء، ويجب عليه التوبة والاستغفار لأنه فعل منكرا، ويجب عليه أن يكفر. ما هي الكفارة؟ الكفارة عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. لاحظوا، يفسد يوم واحد بالجماع يجب أن يصوم شهرين متتابعين، وأن يصوم الإنسان شهرين متتابعين شاق جدا، خصوصا بالنسبة للعمال الذين يعملون ورزقهم يعني يومي. وكذلك أيضا إذا كان في الزمن الحار والبلد الحارة هذا يكون مشقة شديدة، ولذلك على المسلم أن يتقي الله عز وجل ويبتعد عن الأسباب التي توقعه في هذا المنكر. فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكين، فإطعام 60 مسكينا. إذا لم يستطع أن يصوم ففي هذه الحالة يطعم 60 مسكين. فإن لم يجد سقطت عنه، فإن لم يجد سقطت عنه. يعني فإن لم يجد قدرة، فإن لم يكن عنده قدرة على إطعام 60 مسكين يقول سقطت عنه. هذا القول ليس صحيح، لا يصح أن نقول سقطت عنه، بل الصواب أنها تبقى في ذمته، الصحيح أنها تبقى في ذمته إلى أن يسددها. أما تسقط لا، ليس بصحيح. نقول من أفطر من جامع في نهار رمضان فإنه يجب عليه القضاء وعليه التوبة والاستغفار وعليه الكفارة المغلظة. ما هي الكفارة المغلظة؟ يعتق رقبة إذا كان لا يجد، يصوم شهرين متتابعين. إذا كان لا يستطيع ففي هذه الحالة يطعم 60 مسكينا. إذا كان ليس عنده قدرة فهذا واجب في ذمته، متى ما تيسر له فعله. طيب مات ولم يتيسر له ليس عليه شيء،
قال فإن جامع ولم يكفر حتى جامع ثانية فكفارة واحدة. طيب فإن جامع ولم يكفر حتى جامع ثانية فكفارة واحدة. كيف كفارة واحدة وهو أفسد يومين؟ لا، مراد المؤلف أنه أفسد يوم واحد، يعني جامع في الساعة 10 صباحا مثلا، فسد اليوم، ولم يكفر وجامع بعد العصر مرة ثانية فكفارة واحدة لأنه يوم واحد أصلا أفسده. لكن لو كان جامع في نهار رمضان في الساعة 10 ثم أعتق رقبة، لما أخبروا أن هذا حرام ولا يجوز أعتق رقبة، ثم جامع مرة ثانية بعد العصر، فهل عليه كفارة أم تكفي الكفارة الأولى فقط؟ يقول المؤلف فإن جامع ولم يكفر حتى جامع ثانية فكفارة واحدة، وإن كفر ثم جامع فكفارة ثانية. ولا شك أن هذا القول ليس صحيح. لماذا؟ نقول لأنه قد فسد الصيام، يعني شخص جامع الساعة 10 صباحا مثلا فسد صيامه. طب لو جامع بعد العصر جامع وصيامه قد فسد أصلا، فلم يجامع وهو صائم. يعني مثل المسافر لو قدم هو وزوجته وهما مسافران، قدما من السفر وكان مفطرا، فهل يجوز أن يجامعها؟ نقول نعم، هو أصلا ليس صائم أصلا لأنهم أفطروا في السفر فلا إشكال. وعلى ذلك فنقول الصحيح أنه عليه كفارة واحدة عن اليوم، ولو جامع 100 مرة، لو جامع 100 مرة في اليوم طبعا في هذه الحالة يجب عليه كفارة واحدة فقط. يقول وكل من لزمه الإمساك في رمضان فجامع فعليه كفارة. هو الآن المؤلف بناء على كلامه السابق يقول بأن المسافر، يعني قصد المؤلف إذا المسافر قدم من السفر ولو كان قد أفطر السفر، فإنه إذا قدم في النهار إلى بلده يجب أن يمسك، والحائض لو طهرت في النهار يجب أن تمسك، والمجامع لو جامع في النهار يجب عليه أن يمسك. طيب أمسك لماذا؟ لماذا أمسك وأنا يعني قد أفسدت يعني الصوم قد فسد، أمسك لماذا؟ يعني مرأة كانت حائض ثم طهرت في الظهر، لماذا نقول يجب أن تمسكي؟ طيب أصلا اليوم لا يجزئها فلماذا تمسك؟ فالصحيح أنه لا يجب عليها ذلك. فمن أفطر في أول النهار لعذر شرعي ثم زال عذره فإنه في هذه الحالة لا يجب عليه الإمساك أصلا، لأن اليوم لم يأكل فيه، لم يصمه أصلا. وعلى ذلك فالصحيح أن نقول بأنه لا يلزمه الإمساك، وعلى هذا فليس عليه كفارة. يقول وكل من لزمه الإمساك في رمضان فجامع فعليه كفارة. نقول الصحيح خلاف هذا، الصحيح أنه لا يلزمه الإمساك على الصحيح إذا كان قد أفطر بعذر شرعي، فإنه لا يلزمه الإمساك، وعلى ذلك ولو جامع فليس عليه كفارة وليس عليه شيء. قال ومن أخر القضاء لعذر حتى أدركه رمضان آخر فليس عليه غيره، يعني لا يجب عليه أن يطعم من أخر رمضان لعذر. واحد كما قلنا الآن المرأة التي كانت حامل وأفطرت الشهر الأول ثم الشهر الثاني كانت مرضع، والشهر الثالث كانت مرضع فأفطرت، الآن أخرت هي صيام قضاء الشهر الأول، نقول لا إشكال لأنها معذورة فليس عليه شيء. إنسان مريض وأفطر رمضان واستمر مرضه حتى جاء رمضان المقبل، نقول ليس عليك شيء. وصيامه في هذه الحالة نقول ليس عليه شيء إلا القضاء فقط، وليس عليه كفارة، ليس عليه إطعام.
يقول وإن فرط أطعم مع القضاء لكل يوم مسكينا. وإن فرط أطعم مع القضاء لكل يوم مسكينا. ونفس القضية هنا ليس حقيقة هناك دليل صحيح صريح في هذه القضية إلا عن بعض الصحابة، ولهذا نقول من فرط فإنه يأثم، ولو أنه أطعم خروجا من الخلاف فهذا أحسن. وأما إذا لم يطعم فالصحيح ليس عليه شيء، صحيح أنه ليس عليه أن يطعم، وإنما يجب عليه أن يصوم قبل أن يأتي رمضان المقبل. فإذا جاء رمضان المقبل وقد فرط في الصيام فعليه ماذا؟ عليه القضاء فقط على الصحيح. وقال بعض العلماء عليه القضاء مع الإطعام، مع إطعام مسكين عن كل يوم، ولو فعل ذلك خروجا من الخلاف فلا شك أن هذا أحسن. وإن ترك القضاء حتى مات لعذر فلا شيء عليه. إنسان مريض ما صام رمضان واستمر مرضه حتى مات فليس عليه شيء، لأنه أصلا لم يخاطب بالصيام، ولو أنهم أطعموا عنه فلا شك أن هذا حسن. وإن كان لغير عذر أطعم عنه عن كل يوم مسكين. وإن كان لغير عذر أطعم عنه لكل يوم مسكينا، وهذا لا شك أنه لا شك أنه صحيح لأنه معذور. إن كان ترك القضاء لغير عذر ليس معذور، وإنما ترك القضاء لغير عذر، ففي هذه الحالة يلزم أهله أن يطعموا عنه عن كل يوم مسكينا. لو أرادوا أن يصوموا عنه جائز، من مات عليه الصيام صام عنه وليه. إلا أن المؤلف يقول إلا أن يكون الصوم منذورا فإنه يصام عنه. يعني يرى المؤلف أن قول النبي عليه الصلاة والسلام من مات عليه الصوم صام عنه وليه، قال هذا المراد به صيام النذر، المراد به صيام النذر. ومن العلماء من قال بأنه يعني يكون في كل صوم واجب، كل صوم واجب ولم يصمه فصام عنه وليه. طيب إذا كان لا يريد أن يصوم فيطعم عن كل يوم مسكين. وكذلك كل نذر طاعة، يعني إذا كان الصوم منذور فإنه يصام عنه. وكذلك كل نذر طاعة، يعني إذا نذر طاعة فإنه يصام عنه. وكذلك لو كل نذر طاعة يعني يشمل غير الصوم، يعني قال أن يكون الصوم منذورا فإنه يصام عنه. وكذلك كل نذر طاعة، يعني كل شيء نذره من الطاعات فإن الولي يقوم بذلك. يعني لو نذر الحج ولم يحج فإنه يحج عنه، لو نذر الاعتكاف ولم يعتكف عنه. لكن هذا كلام هذا لا يصح. إنما نقول ما كان يمكن أن تكون العبادة، ما كان يجوز فيه النيابة في العبادة جاز ذلك، يعني كالحج والعمرة ممكن، لكن أما الصلاة والاعتكاف فلا. ولذلك ماذا نفعل الآن؟ نذر ومات ولم يفي فليس عليه شيء، إلا أن إن كان لو كان معذور. وإن كان غير معذور يعني تأخر وفرط هو، ففي هذه الحالة يمكن أن نخرج من يحج عنه ويكفي ذلك. طيب إذن هذا ما يتعلق الذين يجوز لهم الإفطار في نهاية رمضان. طيب نأخذ الأسئلة. آخر سؤال أخذناه في الفقه ما هو؟
آخر سؤال أخذناه في الفقه ما هو؟ وقعت البتاع. قول طب اتكلمي بقى. كلمته ثانية واحدة. وقعت ايوه وقعت الفيشة. طيب إذا أنتم يعني أخذتم ما يتعلق بكتابي الزكاة، ما يتعلق بالزكاة انتهينا منها. كان آخر سؤال ما حكم صيام الشك وما هو يوم الشك أخذناه. طيب إذا نحن وصلنا على هذا أحكام المفطرين في رمضان، يعني معنى ذلك أننا أخذنا الأسئلة السابقة المتعلقة بالصيام على من يجب الصوم ومتى يؤمر الصبي بالصوم إلى آخر الأسئلة هذه. فيكون إذن من هم الذين يباح لهم الفطر في رمضان؟ اكتبوا هذا السؤال. من هم الذين يباح لهم الفطر في رمضان؟ الجواب كما هو موجود عندكم في الكتاب. الذين يجوز لهم أو يباح لهم الفطر في رمضان هم المريض الذي يتضرر به، والمسافر الذي له القصر. المريض الذي يتضرر بالصيام، والمسافر الذي له القصر. الثاني الحائض والنفساء. الثالث الحامل والمرضع. الرابع العاجز عن الصيام لكبر أو مرض لا يرجى برؤه. العاجز عن الصيام لكبر أو مرض لا يرجى برؤه. السؤال الذي يليه: إذا صام المريض في حال مرضه، إذا صام المريض في حال مرضه أو المسافر في سفره، فهل يجزيه ذلك؟ إذا صام المريض في حال مرضه أو المسافر في سفره، فهل يجزيه ذلك؟ الجواب نقول نعم يجزيه. الجواب نقول نعم يجزيه ذلك. طيب السؤال الذي يليه: لحظة بس نبحث عن السؤال الذي يليه. طيب إذا حاضت النفساء، إذا صامت النفساء والحائض، إذا صامت النفساء والحائض هل يجزيهما أم لا؟ إذا صامت النفساء والحائض هل يجزيهما أم لا؟ الجواب نقول لا يجزيهما.
السؤال الذي يليه: بالنسبة للحامل والمرضع فصلي فيها القول. بالنسبة للحامل والمرضع فصلي فيها القول. نقول إذا الحامل والمرضع إذا خافتا على نفسيهما فعليهما القضاء فقط، وإذا خافتا على ولديهما أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكينا، كما قال المؤلف. والصحيح أن عليهم الفطر والقضاء فقط. والصحيح أن عليهم الفطر والقضاء فقط. أن عليهم القضاء فقط. السؤال الذي يليه: ما الواجب على العاجز؟ ما الواجب على العاجز عن الصيام بكبر أو مرض لا يرجى برؤه؟ ما الواجب على العاجز عن الصيام بكبر أو مرض لا يرجى برؤه؟ نقول الجواب: يطعم عن كل يوم مسكينا. يطعم عن كل يوم مسكينا. السؤال الذي يليه: ما الواجب على من أفطر رمضان؟ ما الواجب على من أفطر رمضان بجماع في الفرج؟ بجماع في الفرج. الجواب نقول: يقضي مع التوبة والاستغفار، وعليه كفارة وهي عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. السؤال الذي يليه: من جامع في نهار رمضان ولا يستطيع الكفارة فهل تسقط عنه؟ من جامع في نهار رمضان ولا يستطيع الكفارة فهل تسقط عنه؟ الجواب نقول: لا تسقط عنه، بل تبقى في ذمته إلى أن يؤديها. لا تسقط عنه، بل تبقى في ذمته إلى أن يؤديها. السؤال الذي يليه: من جامع زوجته في نهار رمضان فهل عليه كفارة واحدة أم كفارتين؟ من جامع زوجته في نهار رمضان فهل عليه كفارة واحدة أم كفارتين؟ الجواب نقول فيه خلاف، والصواب أن عليه كفارة واحدة. طبعا أوضح لكم هذه المسألة، انتهينا من الجواب، أوضح المسألة هذه. الآن الكفارة هل هي واجبة على الزوج والزوجة أو واجبة على الزوج فقط؟ من العلماء من قال يجب على الزوج ويجب على الزوجة، يعني على الزوج أن يقضي ويستغفر ويتوب ويكفر عتق رقبة، إن لم يستطع يصوم شهرين متتابعين، إن لم يستطع فإنه في هذه الحالة يطعم 60 مسكينا. والمرأة كذلك قالوا تقضي عليها كفارة. ومنهم من قال بل إن الرجل الذي جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وأخبره أنه جامع امرأته في نهار رمضان لم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم له كفارة عن زوجته، إنما أمره أن يكفر عن نفسه فقط. وبالتالي قال لو كان واجب على المرأة لأخبره، لأن تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز. وهذا القول هو الصحيح،
الصحيح أن من جامع زوجته في نهار رمضان عليه كفارة واحدة عن الجماع هذا. الجماع هذا حدث واحد بينه وبين زوجته، فيكون كفارة عليه عن هذا الجماع، وأما هي عليها القضاء فقط. هذا الصحيح، سواء وافقته أو لم توافقه. يعني إذا وافقته يكون عليها الإثم، فعليها التوبة والاستغفار والقضاء. طيب لو لم توافقه، يعني أكرهها إكراه، إن كان إكراه ملجئ ما استطاعت فعلا أن تدفعه، فليس عليها شيء إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. يعني لو فتح إنسان فمي وأنا صائم وأدخل طعاما رغما عني، فإنه صحيح، لأني لو أكلت وأنا ناس ليس علي شيء، فكيف إذا كنت مكره؟ فليس علي شيء. لكن إذا كان يعني أكرهها بشيء تطيقه، يعني كان يقول لا إما لم تفعل فأنت طالق، فخشيت من الطلاق، وهي تستطيع لا شك أن تصبر، لكنها خشيت من هذا ولم تصبر، فلا مانع. يقول في هذه الحالة لو حصل هذا فعليها القضاء، عليها القضاء. أما في الصورة الأولى لم يكن عليها قضاء أصلا، صيامها صحيح، يعني يستمر في صيامها وإمساكها وصيامها صحيح. وعلى ذلك فنقول من الصحيح أن الرجل فقط هو الذي يكفر كفارة واحدة، أما المرأة لا يجب عليها كفارة، سواء كانت راضية أو ليست راضية. السؤال الذي يليه: من جامع في نهار رمضان عدة أيام، من جامع في نهار رمضان عدة أيام، فهل عليه كفارة واحدة أم كفارات بعدد الأيام؟ فهل عليه كفارة واحدة أم كفارات بعدد الأيام؟ نقول الصحيح عليه كفارات بعدد الأيام، لأنه كل يوم مستقل بنفسه، لذلك إذا أفسد عدد من الأيام فعليه قضاء هذه الأيام وكفارات بعدد هذه الأيام. لكن من جامع في يوم واحد عدة مرات فعليه كفارة واحدة على الصحيح. طيب سؤال آخر: من أخر قضاء رمضان حتى أدركه رمضان آخر، من أخر قضاء رمضان حتى أدركه رمضان آخر، بغير عذر فماذا عليه؟ من أخر قضاء رمضان حتى أدركه رمضان آخر بغير عذر فماذا عليه؟ نقول عليه كفارات، نقول عليه القضاء وإطعام مسكين عن كل يوم. من أخر قضاء رمضان حتى أدركه رمضان آخر بغير عذر فعليه القضاء وإطعام مسكين عن كل يوم على قول المؤلف، والصحيح أن عليه القضاء فقط. نقول عليه القضاء وإطعام مسكين عن كل يوم على قول المؤلف، والصحيح أن عليه القضاء فقط. السؤال الذي يليه: من أفطر من رمضان لغير عذر، من أفطر في رمضان لغير عذر، من أفطر في رمضان لعذر، من أفطر في رمضان لعذر واستمر عذره حتى مات، واستمر عذره حتى مات، فماذا عليه؟ الجواب نقول ليس عليه شيء، ولو أنهم أطعموا عنه عن كل يوم مسكين فهذا أحسن. نقول ليس عليه شيء ولو أنهم أطعموا عنه عن كل يوم مسكينا فهذا أحسن. السؤال الذي يليه: من نذر صوم ومات ولم يصم فما الحكم؟ من نذر صوما ومات ولم يصم فما الحكم؟ الجواب نقول صام عنه وليه،
من نذر صوما ومات ولم يصم صام عنه وليه. بهذا نكون انتهينا من الأسئلة المتعلقة بهذا الدرس، وبقي الكلام على مفسدات الصوم. يأتي الكلام عنها إن شاء الله في اللقاء القادم. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.